السلام عليكم. هاد لا فيديو ديال اليوم غنشرح لكم فيها ان شاء الله لو سي بي سي لو كونت دو برودوي اي شارج. دونك ديجا شرحت لكم لو بيلون وكنذكر ان لو بيلون سيتي ان كونت دو باتريمون، يعني ان تابلو كي بريزونت لا سيتواسيون فينانسيير دو باتريمون دون انتربريز فواحد لا بيريود ديتيرميني، يعني ابري واحد سيغتان بيريود واحد لا دات بريسيز كنعملو فيها لو بيلون، كناريتيو لا سيتواسيون كنبريزونتيو لو باتريمون دو لونتربريز، شنو ممتلكات لي ديت لي كريونس داكشي اللي كنكتسبو اللي عندنا، سو كو بوسيد لونتربريز، لي ريسورس، لي زامبلوا، les disponibilités, les stocks, les dettes, le capital finalement. Donc le patrimoine de l'entreprise, grosso modo, qui se baigne dans le bilan. Qui prend des informations et des données de la situation de l'entreprise, les mécanismes le bilan. Notamment, on parlera, là je préciserai, les achats, les ventes, les salaires, les charges de transport, la publicité, etc. etc. Énormément de charges et de recettes de l'entreprise, de l'activité de Diana, les produits et les charges, mais qui viennent aussi au niveau de l'activité. Donc, les opérations sur l'activité de l'entreprise, mais qui viennent aussi le bilan. Alors, le bilan, il présente juste le patrimoine. Mais d'abord, un autre compte, un autre état financier, les données sur la gestion, sur l'activité de l'entreprise, qui est le compte de produits et charges. هو غادي تفهموا من لوبجيكتيف ديالو اكثر من بالعربيه، هو حساب المداخل والمصاريف. شنو المعنى ديال حساب المداخل والمصاريف؟ المداخل ديال لاكتيفيتي هما لي روسيت والمصاريف هما لي ديبونس، واللي اون تيرم دو كونتابيليتي كنقولوا عليهم هما لي برودوي اي لي شارج. اذا لو سي بي سي شنو هو؟ سي ان ايتا كونطابل، سي اون سيتواسيون كتعطينا لي دوني سور لي برودوي اي لي شارج، المداخل والمصاريف ديال واحد لاكتيفيتي، وكتعطينا في الاخر لي كالكول كوريسبوندون aux différents niveaux de calcul ديال الريزولتا. اذا finalement le compte de produits et charges ولا le CPC il présente la situation ديال les opérations de gestion بالنسبه لينا شنو وقع في لاكتيفيتي ديالنا. دونك ملي كنقولوا CPC كنقولوا compte de produits et charges c'est un compte de gestion، وملي كنقولوا gestion يعني il constitue les opérations réalisées par l'entreprise. Ou les opérations اللي عملاهم l'entreprise كاين فيهم ثلاثه لي تيب. كاين les opérations كيتسموا opérations d'exploitation، وكاين les opérations اللي هما opérations financières، وكاينين les opérations non courantes. إذا شنو هما لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون؟ لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون هما لي زوبيراسيون اللي عندهم علاقه مع لاكتيفيتي برينسيبال دو لونتربريز. كنهضروا هنايا على لي زونطري اي سورتي دارجون، لي ريسيت اي لي ديبونس اللي عندهم علاقه مع النشاط الرئيسي ديال لاكتيفيتي ديالنا، سيتادير هما لي زوبيراسيون ديال الحياه اليوميه ديال لونتربريز. دونك ملي كنقولوا ليكسبلوطاسيون كنهضروا على لاكتيفيتي برينسيبال دو لونتربريز، وهنايا كنهضروا على اكزومبل على les ventes, les achats, كنهضروا على les salaires, كنهضروا على les impôts, etc. D'abord, les opérations financières. Les opérations financières qui كنركزوا فيهم على les opérations bancaires، يعني l'activité bancaire. وملي كنقولوا لاكتيفيتي بانكير كنهضروا على المداخل والمصاريف اللي كيجيونا من لاكتيفيتي بانكير. يعني شنو كيكون عندنا العلاقه ديالنا مع لا بنك؟ كاين لي زانتيغي اساسا، الفوائد البنكيه، لي زانتيغي، ولي زانتيغي سوا لا سوسيتي غادي تخلصهم لي زانتيغي بايي، او لا هي غادي تخلص منهم، يعني هي اللي غادي تخلص، يعني غيكونوا عندها دي زوبيراسيون مع لا بنك غتعطيها الفوائد. دونك هنا كيكونوا لي زانتيغي روسو. وكنهضروا اوسي على لي غان دو شونج، يعني في لي زوبيراسيون ديال دوفيز العمله. ملي لا سوسيتي كتكون كتعامل بالعمله الاجنبيه كيكون عندها يا اما العمله ملي كتجي تخلص يا اما كتزاد ولا كتنقص، كتطلع ولا كتنقص ديك الدوفيز. اذا بالتالي اذا تزادت العمله ولا نقصت كيوقع واحد ديفيرونس في الصرف. وهنايا كنهضروا على الا ربحنا في الصرف كيكون عندنا غان دو شونج، ولا خسرنا كيكون بيرت دو شونج. هادو سو سون دي زوبيراسيون اللي عندهم علاقه مع لاكتيفيتي بانكير، ونجبروهم سو سون دي زوبيراسيون فينانسيير. وفينالمون لي زوبيراسيون نون كورونت اللي هما ce sont des opérations عندهم مع l'activité ou les opérations exceptionnelles de l'entreprise.
شنو معنى الحاجه اكسبسيونيل؟ شي حاجه اكسبسيونيل حاجه هي استثنائيه، حاجه اللي غير اعتياديه اللي كتوقع صدفه مفاجئه وما كنكونوش متوقعينها امبريفي. دونك فحال ايش؟ فحال الا خلصنا شي غرامه شي عقوبه، الا خلصنا شي تعويض شي حاجه، ولا حنايا تخلصنا من عند شي واحد في شي تعويض، دونك هادو كيتسموا دي زوبيراسيون اكسبسيونيل غير متوقعه. دونك الحياه دو لونتربريز فيها استثناءات، هاد الاستثناءات هي لا في كورونت ديالها. دونك لي اون بارل دي زانديمنيتي. شنو هما لي زانديمنيتي؟ هما التعويضات غوسو او بايي، التعويضات اللي حنايا كنعطيوهم الناس ولا حنايا كيعطيوهم لنا الناس، لي بيناليتي، لي زاموند، الغرامات، العقوبات اتسيتيرا. هادو كيتسموا دي زوبيراسيون اكسبسيونيل. اذا لا في دو لونتربريز كتقسم لثلاثه الانواع ديال لي زوبيراسيون اللي كتعيش فيهم. لي زوبيراسيون عندهم علاقه مع لاكتيفيتي برينسيبال، لي زوبيراسيون عندهم علاقه مع البنكه، ولي زوبيراسيون استثنائيا. اذا الا جينا هنايا نلخصوا هاد لي زوبيراسيون كاملين، غيكونوا عندنا جوج الانواع لي زوبيراسيون: اوبيراسيون كورونت و اوبيراسيون نون كورونت. لو سي بي سي ديالنا غادي تبريزونطا على ضوء هاد المعطيات هادو. اذا هو لو سي بي سي il est représenté par les produits et les charges. اذا بما ان عندنا لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون فينانسيير نون كورونت، غيكونوا عندنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون برودوي فينانسيير برودوي نون كورون، ولي شارج غتكون عندنا ديكسبلوطاسيون لي شارج فينانسيير ولي شارج نون كورونت. اذا غيكونوا عندنا بيان سور اوتوماتيكمون لي برودوي ناقص لي شارج هما لو ريزولتا، وغادي يكون عندنا الريزولتا ديكسبلوطاسيون، الريزولتا فينانسيير والريزولتا نون كورون. داكشي علاش غادي نحاول نزيد نلخص هاد لي دوني هادو، وغادي نبريزونتي لكم هاد لي دوني يعني كيفاش غادي نعملوا الاسقاط ديال هاد لي زانفورماسيون على لي زوبيراسيون دو جيستيون ديالنا على لو سي بي سي. الوغ قلنا كاينين دي زوبيراسيون اللي هما عندهم علاقه مع ليكسبلوطاسيون، لي زوبيراسيون اللي عندهم علاقه مع لو فينانسيي، اوبيراسيون فينانسيير، اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون و اوبيراسيون نون كورونت. دونك هنايا في هاد لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون لا سي بي سي يعني برودوي اي شارج، كونت دو برودوي اي شارج. لي برودوي هما المداخل ولي شارج هما المصاريف. دونك في ليكسبلوطاسيون شنو غيكونوا عندنا؟ يكونوا عندنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون و لي شارج ديكسبلوطاسيون. في السي بي سي ديالنا ملي غنجيو نبريزونطيو في لي زوبيراسيون فينانسيير غادي يكون عندنا شنو؟ لي برودوي financiers ou les charges financières. Ou l'activité non courante, غادي يكون عندنا les produits non courants ou les charges non courantes. وطبعا حنا كنعرفوا ان في لي برودوي ناقص لي شارج كيعطينا لو ريزولتا، يعني مداخل ناقص مصاريف كيعطينا النتيجه، واش الربح اولا الخساره. بيان سور اذا عملنا لي برودوي ديكسبلوطاسيون ناقص لي شارج ديكسبلوطاسيون غيعطيونا لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون، واذا عملنا لي برودوي فينانسي ناقص لي شارج فينانسي غيعطينا لو ريزولتا فينانسي، واذا عملنا لي برودوي نون كورون ناقص لي شارج نون كورون غيعطينا لو ريزولتا non courant. Bien sûr, هادشي كنهضروا على لي دوني ديال لي برودوي لي شارج واللي هما عندهم علاقه مع l'activité de l'entreprise. Ou l'activité de l'entreprise elle est courante ou là non courante. إذا l'activité courante, le résultat d'exploitation زائد le résultat financier غيعطيني le résultat courant. وهاد لو résultat courant إلا زدت عليه le résultat non courant غيعطيني le résultat global. هادو بجوج بيهم غيعطيني le résultat global. هاد le résultat global اللي شنو كيتسمى le résultat avant impôt. le résultat قبل ما نطبق عليه لامبو. وهاد le résultat avant impôt هو اللي كيكون global اجمالي. هاد le résultat avant impôt كنحسب عليه لامبو وكنقصو، كنقص منه لامبو سور ريزولتا. ولامبو سور ريزولتا كيفاش كنحسبوه؟ هو 30% ديال
لو ريزولتا افون امبو 30% من هذا المبلغ، واللي اذا نقصتو غادي يعطيني في الاخر لو ريزولتا نت. دونك ملي كنقول ريزولتا نت هو النتيجه الصافيه. بيان سور لو ريزولتا افون امبو اذا كان موجب كنخلصوا عليه الضريبه، واذا كان سالب يعني كتكون بيرت، واذا كانت بيرت لامبو ايغال زيرو. يعني اذا خسرنا الدوله كتعفينا من لامبو، الا ربحنا كنابليكيو عليه لامبو بالنسبه ديال 30%، ولا نقصنا لامبو من الريزولتا كيعطيني لو ريزولتا نت. اذا دابا هنايا هضرنا اجمالا على ان سي بي سي. شنو هما المعطيات اللي كيكونوا في السي بي سي؟ سي بي سي كيعطينا لي زوبيراسيون دو جيستيون دو لونتربريز اللي هما ثلاثه الانواع. كاين لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون، لي زوبيراسيون فينانسيير، لي زوبيراسيون نون كورونت. لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون هما اللي عندهم علاقه مع لاكتيفيتي برينسيبال، فيهم لي برودوي اي لي شارج ديال لاكتيفيتي، و لي برودوي ديكسبلواتاسيون ناقص لي شارج ديكسبلواتاسيون كيعطيونا الريزولتا ديكسبلواتاسيون. لاكتيفيتي فينانسيير بارتي الثانيه فيها لي برودوي فينانسيير و لي شارج فينانسيير، فرق بيناتهم كيعطيني لو ريزولتا فينانسيير. هادو بجوج كيعطيوني لو ريزولتا كورون. لاكتيفيتي نون كورونت اللي هي اكسبسيونيل فيها لي برودوي نون كورون ناقص لي شارج نون كورونت كيعطيوني الريزولتا نون كورون. الاستثنائي زائد هادو لي زوبيراسيون العمليات الجاريه والعمليات الاستثنائيه، الا جمعناهم يعطيوني العمليات يعني النتيجه الاجماليه ديال لاكتيفيتي. الا خرجت موجبه كنخلصوا ضريبه 30% وكيخرجوا منا الريزولتا نت. الا خرجت سالبه كتكون عندي ضريبه ما كنخلصهاش، ولكن كيبقى لو ريزولتا نت هو لو ريزولتا افون امبو، يعني الامبو كيكون زيرو. هذه بالنسبه لو سي بي سي، يعني لي نوسيون اسونسييل لي كونسيبت دو باز اللي خصنا نعرفوهم في لا بريزونطاسيون دو سي بي سي. دابا غنعملوا لا بريزونطاسيون الموديل ديال السي بي سي شنو كيكون فيه، شنو هما المعطيات اللي غيكونوا فيه. دونك لو سي بي سي، لو سي بي سي لو موديل نورماليزي دو سي بي سي، يعني النموذج ديال السي بي سي هو هذا. كنعملوا هنايا لا كولون الاولى فيها لي زاليمون، هنايا لي مونطون ديالهم يعني المونطون المبالغ. دونك عندنا هنايا في ليكسبلواتاسيون لا بارتي الاولى هي ليكسبلواتاسيون، كنزلوا لي برودوي ديكسبلواتاسيون كنعملوا هاد العلومات تحسبوا كنعملوا اللي عندنا لي فونت دو مارشانديز، فونت دو برودوي، فونت دو كذا ايتترا. من بعد كنعملوا التوتال ديالهم. هنايا عاوتاني كنزلوا لي شارج ديكسبلواتاسيون. شنو هما لي شارج ديكسبلواتاسيون؟ المصاريف اللي عندنا في ليكسبلواتاسيون، يعني بحال لي زاشا دو مارشانديز، لي زامبو، لي سالير، لو الكتريسيتي، لاسيورونس، لي فري دو ترونسبور ايتترا. هادو كاملين كنزلوهم كنعملوا التوتال ديالهم. دونك بيان سور عندي لي برودوي اي لي شارج ديكسبلواتاسيون، الفرق بيناتهم يعني توتال 1 ناقص توتال 2 شنو غيعطينا؟ لو ريزولتا ديكسبلواتاسيون. وفي لو ميم طابلو وكنكملوا غنمشيو لاكتيفيتي فينانسيير. عاوتاني شنو غادي يكون عندنا في الفينانسي؟ عندنا لي برودوي فينانسي كنزلوهم وكنعملوا لهم توتال. لي شارج فينانسيير كنعملوهم عاوتاني برودوي فينانسيير بحال لي زانتيغي روسو، لي غان دو شانج، ولي شارج فينانسيير بحال لي زانتيغي بايي ولي بيرت دو شانج ايتترا. هنايا غيكون عندي توتال 3 اي توتال 4. هنايا بيان سور غيكون عندي لو ريزولتا فينانسي. شنو لو ريزولتا فينانسي؟ هو توتال 3 موان توتال 4 ناقص توتال 4. من بعد غيكون عندي لو ريزولتا كورون اللي هو لو ريزولتا ديكسبلواتاسيون زائد لو ريزولتا فينانسيي، يعني هاد لو ريزولتا هذا زائد لو ريزولتا ديكسبلواتاسيون. مزيان اللي غيكون خرج لي هنا وهنا التوتال ديالهم غادي يجيني هنايا. دونك جو ديزي بيان ان لو ريزولتا كورون هو لو ريزولتا فينانسي زائد لو ريزولتا ديكسبلواتاسيون. دابا غنمشيو للنون كورون. في النون كورون عاوتاني عندنا لي برودوي نون كورون كنعملوهم وكنعملو التوتال ديالهم توتال 5، وعاود لي شارج نون كورونت كنزلو لي عندنا دونك لي زانديمنيتي لي بيناليتي ايتترا اللي كاينين توتال 6. بيان سور لو ريزولتا نون كورون غيكون هو لي برودوي نون كورون توتال 5 ناقص توتال 6. فينالمون المرحله النهائيه هي الاجمال ديال الاجماليه في كل شيء، يعني الاخر ديال السي بي سي ديالنا كنحسبوا فيه لو ريزولتا افون امبو. وشنو هو هذا الريزولتا افون امبو؟ كيفاش كيتحسب؟ هو لو ريزولتا كورون
زائد الريزولتا نون كورون، يعني هذا الريزولتا هذا زائد هذا اللي جبرنا هنايا. résultat courant زائد الريزولتا نون كورون كيعطينا لو ريزولتا افون امبو. كنعملو لامبو، كنحسبو لامبو سور ريزولتا هنايا، كنزلوه باش فينالمون يعطينا لو ريزولتا نيت هو لا فان. دونك لو ريزولتا نيت دو ليكزارسيس. دونك هنايا علاش كيصلح لنا هاد لو ديتاي؟ غتقولوا لي دابا حنايا سي بي سي عندنا لي برودوي، عندنا لي شارج، ها المداخل ها المصاريف. مداخل ناقص المصاريف غطينا في الاخر اجمالا واش ربحنا ولا خسرنا. الا ربحنا نخلصوا الضريبه وغنشوفوا شحال غيبقى لنا، والا خسرنا ما غنخلصوا والو. بالحق حنايا في لو سي بي سي ما كنعملوش uniquement pour savoir le résultat. Le CPC, le rôle ديالو هو انه كيخليني نعرف لي زيتاب دو فورماسيون دو ريزولتا. يعني هنايا ملي جينا نحسبوا الريزولتا باش بدينا بريزولتا ديكسبلوطاسيون، من بعد ريزولتا فينانسي، من بعد ريزولتا كورون، بعد ريزولتا نون كورون، عاد وصلنا للريزولتا جلوبال. شنو معنى هذا الشيء؟ لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون هو شحال ربحت في لاكتيفيتي ديالي. يعني انا في لاكتيفيتي في ليكسبلوطاسيون في لي زاشا فونت الاساسيين اللي فتحت عليهم الشركه شحال ربحت. دونك ربحت مثلا هنايا 100,000 باغ اكزومبل، 100,000 درهم، 100,000 درهم. مزيان. دابا لي برودوي ولي شارج فينانسيير عطاوني عاوتاني ان ريزولتا فينانسي. هاد لو ريزولتا فينانسي شنو هو؟ شحال ربحت اولا خسرت في لاكتيفيتي فينانسيير. مثلا نقولوا حنا جبرنا هنايا 20,000. اذا لو ريزولتا كورون لاكتيفيتي ديالي الجاريه الدايمه الاعتياديه شنو فيها؟ 100,000 زائد 20,000، انا ربحت 120,000. جيت هنا لاكتيفيتي اكسبسيونيل اللي هي نون كورونت، يعني استثناء شنو يوقع لي في لاكتيفيتي ديالي؟ يمكن خلصت شي غرامه، يمكن انا شبرت شي تعويض، يمكن. اذا عندي هنا واحد لاكتيفيتي خلات لي باغ اكزومبل واحد لو ريزولتا نون كورون اللي هو مثلا 30,000. انا هنايا ملي غنجي نشوف لو ريزولتا جلوبال شحال غيكون عندي؟ 120,000 زائد 30,000 هي 150,000. اذا انا لا سوسيتي ديالي ربحت في الاخر 150,000. مي جاتني 100,000 من لاكتيفيتي برينسيبال، سي تري بيان، لاكتيفيتي ديالي خدامه مزيان. وهنايا لاكتيفيتي فينانسيير ربحت منها 20,000 درهم. واستثناء يعني اساسا لاكتيفيتي ديالي شنو ربحتني؟ 120,000 ما بين ديك لي زوبيراسيون د لا بونك ولا زاكتيفيتي ديالي برينسيبال. بالحق هنايا استثناء ربحت 30,000. 30,000 ما نديش عليها. الا ربحتها ولا خسرتها ولا شنو ما كان في لاكتيفيتي نون كورونت، شنو المعنى د نون كورون؟ شي حاجه استثنائيه وقعت دابا ما غتوقعش من بعد. اذا شنو هو ال 150,000 ديالي؟ كتكون هاد 150,000 كتكون نسبه من لاكتيفيتي ديالي الاعتياديه ونسبه استثنائيه. هاد استثنائي انا عارف ان لو ريزولتا ديالي شحال فيه استثنائي وشحال فيه لاكتيفيتي ديالي. وطبعا الا كنت جبرت العكس، جبرت 30,000 في ليكسبلوطاسيون فينانسي و100,000 في النون كورون، واش غنكون ساتيسفي من لاكتيفيتي؟ لا، ميم سي لو ريزولتا جلوبال هو نيتو. يعني انا في لاكتيفيتي كامله ربحت 150,000، 100,000 من لاكتيفيتي برينسيبال و50,000 من لاكتيفيتي استثنائيه. ماشي مشكل، انا اللي ربحته هو 100,000 بزاف، بارتي الكبيره ربحتها من ليكسبلوطاسيون، سي تري بيان، سي ساتيسفيزون. بالحق الى العكس انا جبرت لاكتيفيتي ديالي وشفت الريزولتا ديالها، جبرت 150,000، 50,000 من ليكسبلوطاسيون و100,000 من نون كورون، ما صالحاليش. علاش؟ انا استثناء ربح ديك 100,000، انا لاكتيفيتي ديالي جابت لي غير 50,000. يعني انا هنايا ما غنديش على ديك لو ريزولتا كامل. اذا هنايا لو سي بي سي كيخليني ناخذ لي بون ديسيزيون دو جيستيون ولو ريزولتا رياليزي نعرف لوريجين ديالو، واش جاني من لي زوبيراسيون كورونت اولا جاني من لي زوبيراسيون استثنائيين اللي هما نون كورونت. اذا جاني من لي زوبيراسيون نون كورونت جو دوا اتر ساتيسفي من لاكتيفيتي ديالي ومن البروجي ديالي. والا كان جاني من لاكتيفيتي نون كورونت لا، ما خصنيش نرجع عليه وخصني نديفلوبي يعني لا ستركتور وناخذ دي ديسيزيون كونفينابل بور جيري لارجون دو لونتربريز وديجاجي لو ميور ريزولتا بينيفيسيير، واللي يعني ما يكونوش استثنائيين، يكونوا ريليي ا ليكسبلوطاسيون و لاكتيفيتي ديالي برينسيبال. دونك هذا لوبجيكتيف علاش كنعملو السي بي سي. ولو ديتاي اللي كيكون في السي بي سي ما كيكونش في لو بيلون، كيبقى في الاخر بور كونكلور هو ان لو بيلون et le CPC sont deux étapes de synthèse comptable complémentaires. Les données du CPC qui تكملوا لي البيلون ولي دوني ديال البيلون كيتكملوا بالسي بي سي.
pour avoir une idée claire à l'activité de l'entreprise ou la situation financière d'Yala, je dois jeter un coup d'œil. Là, le bilan et le CPC. Le bilan, il va me donner une idée. Là, le patrimoine. Ou le CPC, il va donner une idée. Elle a la gestion et la vie de l'entreprise qui va se mettre. Il y a une entreprise a un bon bilan, de bonnes données sur le bilan, il y a un bon capital, un bon investissement. Mais l'activité d'Yala ou l'exploitation ou le CPC, modéré, des chiffres. La société, ça ne veut pas dire que la société elle a une bonne situation financière. Inversement, la société se regarde comme bilan d'Yala. D'ailleurs, ne fait beaucoup de moyens d'investissement, d'immobilisation. On me dit que le CPC, quand je prends un bon chiffre d'affaires, un montant de vente ali, les opérations la société, les immobilisations d'Yala, le patrimoine, ou l'activité d'Yala, donc, et vice versa. Et le bilan et le CPC, juste une idée claire à la situation financière du patrimoine et de la vie courante de l'entreprise et de la vie exceptionnelle d'Yala. أنا ما نقدرش نقول عندي فكرة على situation financière d'une entreprise en se basant uniquement sur le bilan ou sur le CPC. بجوج بيهم sont deux états de synthèse comptable complémentaires pour me donner une vie générale et globale على la situation financière de l'entreprise à une date déterminée. يعني الوضعية المالية ديال واحد المقاولة ما يمكن لي نعرفها إلا من خلال et le bilan et le CPC مع بعضيتهم لأنهما متكاملان. هذا الشيء اللي غنقدر نقول لكم على لو CPC. كنتمنى نكون كنت واضحة ونبسط ما امكن المعطيات والمعلومات باش نوصل لكم في هذه الفيديو. كنبقى توجور على فوتر ديسبوزيسيون اي اسئله اي استفسارات اي طلبات. انا موجوده في لي ريزو سوسيو في لاشين في فيسبوك في مي فيديو في الواتساب في لي جروب ايتترا. مرحبا باي تساؤل. كنشكركم على الانتباه ديالكم وكنوعدكم ان شاء الله في لا فيديو بروشين ان شاء الله عاوتاني بان افونسمون في لو كور نعملوا لو بروشين كور على لو جورنال ولا لو كور سويفون شابيتر سويفون ان شاء الله. الله يوفق. مع السلامه.